جريمة الإسماعيلية المفزعة، تطورات جديدة وأخبار ومفاجآت. هقول لكم السر ورا قضية طالب الإسماعيلية، لأن في شوية نقط يمكن نكون مش واخدين بالنا منها. القصة بدأت لما الشرطة لقت شنطة مدرسة جنب مول جواها أشلاء شخص، وفي نفس الوقت كان في أب وأم بيدوروا على ابنهم اللي فجأة اختفى. الأهل فجأة ملقوش ابنهم، يسألوا أصحابه وجيرانه وقرايبه، محدش عارف عنه أي حاجة، وبدأ الكل يدور عليه. الأهل بدأوا يعملوا محضر باختفاء الولد، وفجأة الشرطة تروح تجيب صاحبه اللي معاه في المدرسة ويقبضوا عليه، ويقولوا لأهل الولد المفقود البقاء لله، ابنكم في ذمة الله. وتبدأ التحقيقات مع صاحب الولد، ويواجهوا الولد بشنطة مدرسة فيها أجزاء من صاحبه، وكمان بتفريغ كاميرات المراقبة اللي فيها الولد بيشتري جلافزات وديتول وأدوات تنظيف كتيرة، وكمان نازل بالشنطة دي وبيرجع من غيرها. فبيبدأ الولد ينهار ويعترف. الولد قال كلام محدش يتخيل انه يسمعه، واللي اتعرف انه كان متخانق مع المجني عليه تقريبا من 10 ايام، وانه جهز الجلافزات وكل حاجة، وبعدها كلمه خلاه يجيله البيت. الولد حكى ان اول ما صاحبه دخل البيت خبطه على راسه ولف الحبل حوالين رقبته، ولما وقع قدامه فقد الوعي قرر انه يعمل فيه اللي شافه على فيديو على الانترنت، وبدأ ينفذ ده بالمنشار بتاع والده اللي سايبه في البيت، لأن والده أصلا نجار وطبيعي الأدوات دي متوفرة في البيت. والأغرب من ده كله إن الشرطة لما راحت مسرح الجريمة وهو بيت المتهم ملقوش أي آثار للجريمة نهائي، غير هي نقطة دم واحدة بس، وأساسا ما كانتش باينة. وده معناه إن البيت اتنضف كويس جدا جدا لإخفاء معالم الجريمة. الجزء الأبشع من القصة إن المباحث لقت أكياس من الأشلاء متفرقة، جزء في البحيرة، جزء عند مول، وجزء عند مكان مهجور. والأغرب جدا إن كان فيه جزء من القدم مفقود، والولد في الاعترافات قال إنه الجزء ده طبخه وأكل منه. وهنا نقف شوية، لأن الكلام ده كبير قوي على ولد بالسن ده. التجهيز، التنفيذ، إخفاء المعالم، التخلص من الأشلاء، ده مش طبيعي. يعني القصة دي وراها مخطط أكبر بكتير من العقل ده. وفعلا في الاعترافات الولد قال إنه شاف حاجات على الدارك ويب، ورجع قال لا أصل ده مسلسل أجنبي أو فيديو شفته على الإنترنت وأنا نفذته. الحقيقة أنا عن نفسي شايفة إن هي جريمة مدبرة، وأكيد الدارك ويب ليه دخل كبير جدا فيها، لأن القصة والترتيب والتجهيز ده مش سهل أبدا، ولا على طفل ولا حتى على شخص كبير. زمان كنا بنقول إن الطفل الصغير ده ما بيعرفش الغلط من الصح، بس الحقيقة دلوقتي اتغيرت كتير. الأطفال بقوا بيفهموا أكتر من الأول، المراهقة بقت في سن بدري، دماغهم بقت مختلفة خالص عن زمان، وخصوصا مع وجود الانترنت والدارك ويب والتفكك الأسري اللي بقينا فيه. وهنفضل مع كل حادثة بنسأل هو لسه ينفع ما نحاسبش الطفل حتى لو عمل كارثة؟ وللأسف القانون المصري بيقول إن أي طفل أقل من 12 سنة مش بيتحاسب جنائيا، ولو سنه من 12 ل 18 بيتحول لمحكمة الأحداث، يعني برضه مش بيتعامل زيه زي الكبير. القانون ده اتعمل علشان يحمي أصلا الأطفال، بس لما نشوف حوادث فيها عنف بالشكل ده طبيعي جدا الناس تبدأ تطلب في إعادة النظر في القانون. والقصة اللي حكيناها هي خير دليل على كلامنا. الولد عمره تقريبا 13 سنة، عمل حاجة محدش كان يتخيلها إن هي ممكن تحصل، حادثة هزت مصر كلها بل والعالم كله. والنيابة العامة بعد ما أخدت أقوال الولد عرضته على لجنة طب نفسي علشان يعرفوا حالته العقلية كانت عاملة ازاي وقت ارتكاب الجريمة. ودلوقتي الولد محبوس 15 يوم على ذمة التحقيقات، والنيابة لسه بتراجع كل التفاصيل مع فريق البحث الجنائي، ولازم يوصلوا للحقيقة وهل كان في حد بيساعد الولد دوت أو ساعده على إخفاء معالم الجريمة ولا لأ. الأهالي كلها في المنطقة في حالة صدمة، كلهم بيقولوا نفس الكلمة، ازاي طفل صغير يعمل كده؟ وده اللي خلى ناس كتير ترجع تطالب تاني بتعديل قانون الطفل، لأننا بقينا في زمن المراهق فيه ممكن يعمل تصرفات محدش يتخيلها.
أما بقى عن فين أهله وإزاي سايبينه كل الوقت ده، وإزاي كل دوت يحصل في مكان شعبي، وإزاي عيل يمسك منشار يعمل بيه الجريمة، زي ما قلنا قبل كده إن والد الطفل شغال شغلانة يدوية، يعني الأدوات دي أصلا متوفرة عنده في البيت، وسهل جدا إن الولد يلاقي المنشار. كمان في كلام كتير بتقول إن الأب والأم منفصلين، وإن في توتر كبير في العيلة ومشاكل أسرية كبيرة، والكلام ده حصل من 2 سنين. ده كمان في كلام بيتقال إن الأم متجوزة عم الأولاد، فبالتالي كل ده بيأثر على التربية. وهنا بنرجع نقول لما الرقابة بتقل والبيت يبقى مليان توتر، الأطفال بتبدأ تتلخبط، وبيبدأ النت هو اللي يربي. دارك ويب بقى، أفلام على النت، أيا كان. وفي كل الأحوال لازم نفهم إن اللي بيعملوه الكبار جوه البيت مش بس بيأثر على نفسهم، ده بيأثر على المجتمع كله. يعني قبل ما نجيب طفل ونرميه وسط مشاكلنا لازم نسأل نفسنا، هل إحنا فعلا مستعدين نربي، ولا هنجيب عيال تتعذب ويعذبونا معاهم؟ وفي النهاية القضية مش مجرد حادثة، دي ناقوس خطر بيدق كل بيت، وبيقول لنا إن في جيل بيتأثر بمحتوى على الإنترنت، وإن الرقابة والتربية في البيت بقت أصعب بكتير، ولازم نركز في اختياراتنا. عايزاكم تقولولي في التعليقات، هل أنتم مع تعديل قانون الطفل علشان يواكب الزمن اللي إحنا فيه، ولا شايفين إن الحل هو التوعية والتربية والأساس من جوه البيت؟ ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك علشان يوصل لكم كل جديد.